السلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أيها الإخوة الكرام، نحمد الله سبحانه وتعالى أن جعلنا من أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذه الأمة الله سبحانه وتعالى جعلها خير الأمم بنص كتاب الله عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس. وهذه الأمة الله سبحانه وتعالى اصطفاها واختارها على جميع الأمم. الله سبحانه وتعالى أعطى عمل الدعوة في الأمم السابقة إلى الأنبياء فقط. خير البشر هم الأنبياء. الأنبياء أفضل من الصحابة. نوح عليه السلام أفضل من أبو بكر. يوسف عليه السلام أفضل من عمر رضي الله عنه. فجميع الأنبياء السابقين هم أفضل من جميع البشر. والله عز وجل ما أعطى عمل الدعوة في الأقوام السابقة إلا للأنبياء. لم يكلف بني إسرائيل في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، ولكن الله سبحانه وتعالى أعطى النبي صلى الله عليه وسلم الدعوة إلى الله، وأعطى أمة النبي صلى الله عليه وسلم نفس العمل بنص كتاب الله سبحانه وتعالى في سورة يوسف: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. فهذه الآية تبين فرضية الدعوة على جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم، العالم وغير العالم، الكبير والصغير، العربي والعجمي، الذكر والأنثى، كله مسؤول أمام الله سبحانه وتعالى عن الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. وكذلك أيها الأخوة الكرام، في الحديث الصحيح: بلغوا عني ولو آية. من منا لا يحفظ سورة الفاتحة؟ ولا تصح الصلاة إلا بسورة الفاتحة. فكم بلغنا سورة الفاتحة؟ هكذا كنا بها مع آبائنا، مع أمهاتنا، مع إخواننا، مع أخواتنا. والله عز وجل وعد بالنفع في آخر سورة الذاريات: وذكر فإن الذكرى تنفع. إذا الله عز وجل يريد منا الذكر والمذاكرة فيما بيننا. وأنتم ما شاء الله العلماء الآن تدرسون في البخاري والصحاح، وهذا شرف عظيم أن الإنسان يقرأ بعد كتاب الله عز وجل الصحاح الستة. هذا شرف وتوفيق واختيار واصطفاء من الله سبحانه وتعالى، أن اصطفاكم وجعلكم في هذا المكان. ولكن هذا لا يختصر في نفس الإنسان فقط، هذا مطلوب منا تبليغه، لأن هذا العلم هذا أمانة في أرقامنا، فلا بد لنا من نقل هذا العلم إلى الآخرين. الناس كثير في المساجد هم لا يعرفون صحيح البخاري، ولا يعرفون صحيح مسلم، ولا يعرفون الترمذي، ولا يعرفون الصحاح الستة، ولا أبو داود، ولا ما يعرفونه. لكن الآن أنتم ما شاء الله قد قرأتم هذه الكتب، وعندكم المشايخ ما شاء الله. نقول له ننوي كلنا أن نكون دعاء إلى الله سبحانه وتعالى. الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى تكون بنفسي ومالي، بالنفس والمال، كما النبي صلى الله عليه وسلم. نحن لسنا أفضل من النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم خرج بنفسه وماله، خرج من المكة المكرمة
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت الرسالة والله يعصمك من الناس. النبي صلى الله عليه وسلم يخرج من مكة أشرف البقاع وأحب البقاع، يسكن عند الصفا، يشرب من زمزم، ولكن يغادر هذا الشيء لأجل ماذا؟ حتى يتحصل المناصب والمراتب والأموال؟ لا والله، فقط حتى يبلغ دين الله سبحانه وتعالى. فنحن كلنا إن شاء الله عز وجل نخرج في سبيل الله، فمن مستعد الخروج في سبيل الله إن شاء الله عز وجل بعد الفراغ للسنة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نسأل الله العظيم بأسماء الحسنى وصفاته العلى واسمه العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى ويتقبل منا ومنكم صالح الأعمال ويرزقنا وإياكم الفردوس الأعلى من الجنة. وجزاكم الله خير، بارك الله بكم، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.